عسلامة البنات، شنو حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. توحشتكم برشا برشا برشا، واليوم رجعت لكم فيديو مختلف تماما على الفيديوهات اللي متسنسين تشوفوها. الفيديو هذا يعتبر فلوج وروتين من اول النهار حتى لاخره. شاركت معاكم تفاصيل وبرشا كواليس من حياتي العادية. شاركت معاكم وروتين على الطبيعة، باش تلقاو فيه تنظيفات، باش تلقاو فيه خرجة مشينا مع بعضنا العزيزة. هما الحقيقة مش مجازان واحدة، زوز مجازانات. كنت نلوج على برودوي في بروموسيون، ما نعرفش لقيته ولا ما لقيتوش، هذا تشوفوه معايا في الفيديو. كملوا الفيديو حتى للاخر، على خاطر فيه برشا حاجات مزيانه وفيه برشا نصائح باش تفيدكم. وزاد شاركت معكم المشتريات الاسبوعيه اللي خذيتها، وشاركت معاكم زادة شهيوة أختي اشتهيت تارت، فجت بحذايا ضيفتها وعملت لها التارت اللي تحب عليه. كيف كيف شاركت معاكم البروموسيونات أو البرودويات الموجودة في البروموسيون متاع الجمعة هذه متاع عزيزة. كان تحبوا تنجموا تخلطوا عليهم في أي وقت، خاطر مازالت الجمعة هذه يتوفى نهار الأربعاء البروموسيون اللي مازال ما مشاش. نجم تشوفوا معايا في الفيديو البروموسيونات الموجودة. دونك فيديو متنوع ومختلف باش يعجبكم برشا برشا. دونك كملوا الفيديو حتى للاخر، ما نطولش عليكم. كانك اول مره تزور قناتي زاده ما تنساش باش تشترك بالضغط على الزر الاحمر اسفل الفيديو. فرجه ممتعه للجميع. اول حاجه عملتها كي قمت الصباح حضرت فطور الصغار، وكلمتني اختي. ديما اختي هكاك تبدا تدور في الانستغرام اي حاجه تشتهيها تكلمني تقول لي غفران اعمل هيك الحاجه، ولا راني شتيت هيك الحاجه، ولا اي حاجه تشتهيها تقول لي راني الليله جايه بحذاك ولا جايه بعد بحذاك اعمل لي هيك الحاجه. دونك كلمتني على التارت، فقلت برا خلينا نعمله لها على بكري ونرتاح عليه. اول حاجه بطبيعه الحال باش ناخذ الزنغريديون تاعي اللي هما الفرينه، الزبده، الغله اللي عندي في الثلاجه. الحقيقه ما عنديش برشا غله، عندي جوست الجاز. هذاك علاش باش نعمل هو الباز نتاع التارت نتاعنا. وعندي شويه تمر وكعب عوينه. بطبيعه الحال نستحقوا البيض زاده، نستحقوا كعبة ليمون. هذوما كل لي زانغريديون باش نستحقهم، وهذا تشوفوا معايا من بعد طريقه الوصفه. دونك اول حاجه بطبيعه الحال باش ناخذ الدقيق، باش ناخذ الفرينه، وباش ناخذ السكر والملح، وباش نبدا نحضر في البات بريزي نتاعي. بالنسبه للبات بريزي تتوقعوها يا في فيديو، عندي فيديو خاص نتاع تارت، تو نخلي لكم الرابط نتاعو الفوق لهنا، سينو تتلقاوه في صندوق الوصف. والجاليت روستيك زاده كنت هبطها البارح في فيديو نتاع البارح، دونك تنجموا تعملوا عليه طله كان تحبوا تشوفوا المقادير بالضبط. دونك نجم نعاودها لكم فيسع اللي هي 300 غرام فرينه، عندنا 150 غرام زبده، بيضة وشوية ملح. هذه هي مكونات البات بريزي اللي هي معروفة عند الناس الكل، والقاعدة ديما متاع البات بريزي كمية الدقيق النصف متاعها هي كمية الزبدة أو المارغرين. تو باش نبدأ نحضر في الوصفة متاعي. ومن بعد ما كملت حضرت العجينة باش نحطها في بابي سيلوفان أو كيس غذائي أو أي حاجة متوفرة عندك ونحطها ترتاح. وفي الأثناء باش نمشي نكمل الروتين متاعي. أنا مسحة الرخامة أول بأول بشوية، أي مسحوق تنظيف عندك وقبل شوية ماء وخل. وعندي المعون هذايا باش نغسلو المعون ديما أول بأول باش ما تراكمش المواعين وتعمل لنا فوضى. كملتوا ماما؟ ماما كملت بالمغرفة. هاي اعطيني عايشك دير عايشك عايشك صحة وبالشفاء ماما. المعون ما يوفاش ديما يولد شقط لكم يعني عملت لهم شوية عصيدة كانوا ياكلوا فيها وحدي. صح حبيبي صح، وكل واحد يحب الصحن
كل واحد يحب الصحن نتاعو، واللي يحب ياكل فيه هذا وبنتي تحب تاكل في صحنها هذا. يدلل. عايشك يا مامي عايشك. ها عندي عاد المعون هاني نغسل فيه، بس نسيتهم كي يكملوا يمدوا لي الماكله، يمدوا لي يكملوا الماكله يعطيوني الصحنه، فقط لي هيك. ها طيبي. ها غادي يا كبر يابي. صحة مامي. شو نقولوا بعد الماكلة؟ نقولوا الحمد لله. صحيح. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ديما نبداوهم بالشاي ومن بعد ناكلو. نعلموهم الدعاء الطويل هذاك، يبداو ديما بشوية بشوية بالساهل، ومن بعد الدعاء الطويل الحمد لله الذي رزقنا هذا من دون حول لنا ولا قوة إلا بالله. من بعد حتى ما ينجموش يعاودوا. باش ناخذ الانزاس نتاعي نغسلو. الحمد لله ربي. نلعب بالكرة توا وقت الكرة هو. ها حبيبي توا وقت كرة. بما انه هذه فرغة زاد نعملها غسلة. الحمد لله ربي العالمين. كما شفتوا هذيك لمحة صغيرة كيفاش نعلموا صغارنا، مش لازم نحطوهم قدامنا وطاولة و4 كراسي ونبداو نحفظوا فيهم كما سيدي المدب قبل هكاك. حتى انت قاعدة تغسل هكا بشوي بشوية تضحك معاه تلعب معاه. نقول لك كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علم الأطفال وهم يلعبون. دونك الحكايه سهله على الاخر ما فيها حتى شيء، هو قاعد تبدا تحكي معاه حتى وانت تخدم في حاجه ما فيهاش حتى شيء، يعني ما حتى مشكله. ديما نستغلوا وقتنا في ان نحفظوا صغارنا، نعلمهم حاجه جديده، نعلمهم كلمه جديده. حتى وانت قاعده تنجم تعمل لهم نشاط من الكوجينه. مثلا كان جاي ولدي كبير شويه ولا بنتي كبيره شويه، نمد لها الاجازات نقول لها مثلا نقشرهم والا نقول لها احسبهم، ولا هذاك كله يعتبر نشاط فقط. هذه هي لمحه صغيره عن تربيه الاطفال. هذا كل مره انا نعطيكم نصيحه في موضوع والا في حكايه من حياتي اليوميه ومن الواقع اللي قاعده نعيش فيه على الطبيعه فقط. وتوا باش نبدا نحضر في تارت نورمال. سي ديجا زاد عملت لكم في القناه التارت، تنجموا زاد تشوفوها تعملوا عليها طله. جوست كالعاده باش نحط البابي كويسون فوق والعجينه، ومن بعد فوقها كيس غذائي، ومن بعد باش نحط القالب ونقلبها في وسط. وريتو الكيس الغذائي قداش يسهل لنا في ان نحطوا العجينه في وسط القالب بكل سهوله، نهزوها ونحطوها. وكما تشوفوا ديجا ماهوش قالب، هذا يغطى نتاع وعاء باللوري ديجا يدخل الفور، فما عنديش قالب تكسر اللي عندي، فاستعملت هذايا خاطر صغيرون، وعملت معاها قاليت غوستيكه كبيره للعائله الكل. هذه جوست خاطر شهوه اختي، حبيت نعملها لها كيما تحب هي بالضبط. وتوا باش نحضر الجالات غوستيك وباش نحطها في الفور بعد ما كملت حشيتها بالحشوه هذيك والإجاص. كان تحبوا تشوفوا الطريقه بالتفصيل تلقاوها في القناه او في صندوق الوصف، اعملوا عليها طله تلقاو المقادير والطريقه بالتفصيل. راهي حاجه بنينه على الاخر وسهله كيما ريتو، ما تستحقش قالب ومكوناتها ماهيش برشا ديجا. حتى الحشوه نتاعها سهله على الاخر وبسيطه وبنينه على الاخر، وبنينه بنينه بنينه بالحق. ننصحكم باش تجربوا.
ومن بعد ما كملتها هبط لكم تصويرتها في المنتدى، وسألتكم تحبوا الروسات يعني نهارتها وإلا من غدوة، فأغلبكم حبيتوا عليها دونك هبطتها لكم نهارتها. فكنت مقررة باش نخرج لعزيزة، وبما انه انتم حبيتوها وقتها فاضطريت باش نقعد نمنتج الفيديو ديريكت. مشيت حطيت الفيديو ومنتجته وحطيته تيليشارجي ومن بعد خرجت، وللاسف التيليشارجمون ما كملش، قصت عليا الكونيكسيون، هذاك علاش هبطت مخر شويه في القناه. فنعتذر، ان شاء الله المره الجايه نولي نثبت اكثر ونقعد نستناه لين يكمل التيليشارجمون تاعو باش يوصلكم. فقط كملت المونتاج وخرجت مشيت العزيزة عادة، وبدأت رحلة البحث في عزيزة. كل اربع ديما كيكاني، كل اربع تلقاني من عزيزة لعزيزة، لا وجه على حاجة وعلى برودوي معين ريته في الكتالوج. دونك نخليكم مع الرحله هذه فيها برشا ضحك. نحاول نوريكم البروموات اللي موجودين، يعني لي زارتيكل اللي هكا حسيتهم انتريسون سورتو في الماعون، وهكا شويه نصائح على الطاير. دونك كملوا الفيديو. وبالطبيعة قبل ما نخرج قيدت الحاجات اللي مستحقتها للكوجينة والحاجات اللي وفات عندي. فماش كتالوج هذا يظهر لي. وكما ريتو اول حاجه نعملها ناخذ الكتالوج، والا نبدا عندي فكره مسبقه على الكتالوج شنو فيه بروموسيونات، باش هكاكا ناخذ كان الحاجات، يعني نحاول نوفق ما بين الحاجات اللي مستحقتهم والحاجات اللي فيها برومو في الكتالوج، باش هكاكا نقتصدوا اكثر في الميزانيه. وحاجه اخرى زاده من النصائح اللي بالحق ساعدتني كي نبدا هكا باش نقضي سورتو القضيه الاسبوعيه، ما ناخذش شاريو كبير والا بانيه كبيره، ناخذ بانيه صغيره باش هكاكا نحسها تعبيت فيسا. يعني امور نفسيه هذه بالحق بالتجربه، كي ناخذ شاريو تقني نعبي ونحسه ديما فارغ. باركونتر كي ناخذ بانيه صغيره هكا قطعتين ثلاثه نحسها تعبيت، وهكا نفسانيا نحس روحي يزي غفران من المصروف ونحبس. تذكرت القهوة اللي قلت له عليها يا عبير، جيت لوج عليها نلقاهاش فماش. ديما تناوش متاع فطور الصباح سورتو هيك الحاجات الخفيف والجراندور والحاجات النسكافيه البروموسيونات نتاعهم تلقاهم ديما في الشراول هذوما اللي في اول الباب، للناس اللي ما تعرفش والا يعني مش مستانسه تمشي برشا العزيزه. دونك ماهوش اشهار ولا حتى شيء، جست نعطي فيكم في فكره فقط. سامحني خويا، الخطايط نتاعهم هي فينا واحده بركه بالخطايط. مش نفس النوعية هاني سيكام هذيك هي. كيف كل مرة يطلع لك نوع من النوعية. هذيك اللي معناتها 50 سنة جيست تغليق. شوف الباكو ذي فيه طيب. هما هم ستوكير. دي مضروبة يضرب على جنب. لك المعمل قال لك تبدا مضروبة على جنب يرجع حيلهم. صحيح ولا غلط زعما؟ شنو؟ المعمل قال لك تبدا مضروبة ترجع، خاطر لا قدر الله تتحلك التسكيرة هذية تولي تتنفس. تعدم.
هذه عليها بروموسيون، فيها 8 بلاش، يعني باكو صغير كيما هكا بلاش 8000 وحاجة، 8600. راهو جبن مطبوخ. فما المستحضر الغذائي كيما هذا ما تاخذوش، مستحضر غذائي ما تاخذوش. وبالطبيعه كما قلت لكم الياغورت ديما نثبتوا في الدات قبل ما ناخذوه، ما يزيدش الدات نتاعو قريبه وموا يبدا قدامه 2 أسابيع ولا 3. ثم كيسين التاي هذوما ب5200 مزيانين هاهم، 5280 اللي يحب ياخذ كيسين تاي. ثم هذوما الفناجل اللي اتيرون في الكتالوج هذوما كبار، راهم يعملوا حتى قهوة حليب، شو كبار ومزيانين. السوم متاعهم برسك 30000، حتى الصحن متاعهم مش خايبين. ديما نجي باش نشوف الاكثريه على التايات، خاطر ساعات تلقى حاجه صغيره في الكتالوج، صغيره في الحقيقه وفي الكتالوج تظهر كبيره. هذوما متاع الفاحات، هذوما في الكتالوج متاع الجمعه اللي فاتت، ظهر لي ب15000. زينين وكبار، هزو باليدين معهم المغرفة متاعهم. كافيتير انا جيت على الكافيتير. ترموس 18000 ترموس هذايا 18980 صغير. امي قالت لي هذوما في ساعه يتكسروا، ما همش باهين معناتها. هذا الترموس. اما الكافيتيرا بارامون فيه ولا ما فماش منهم ولا شنشالش، مانيش قادره فيهم. منظمات اللي قلت لكم عليهم. اما الماركه هذه التركيه غاليه ب3000 يظهر هيك، ب3480. اما الماركه التونسيه ارخص ب2000 كعبه. بربيك اللي كافيتير اللي جاوا اليوم في البرومو نتاع اليوم وين؟ وفيه ماما وفيه هاي برا ماما، مشي للكارفور عزيزة الاخرى تحرية قتلي وفيه. انا تو فديت ما عادش عندي قول التصوير، تو كان لقيتها في عزيزة الاخرى نولي نصورها معكم وكا. ماشي العزيزة اخرى نلوج على الكافيتير ديما هكا، يعني كل ليلة 4 تلقاني ندور من عزيزة لعزيزة نلوج على البروموسيون اللي حاشي بها. ان شاء الله نلقى دعيو معايا. هيا عزيزة هذه اخرى قريبة ديجا مش بعيد على العزيزة ذيك، جيسبر نلقى فيها يا ربي ان شاء الله. السلام عليكم. كافيتير كالمنيو قدامه ليعة
باهي. السلام عليكم. وين يا رجال؟ عزيزة عزيز الزينة بالله زيد شوف يا ما يعيشك يا رجال. هذيك اللي نرفضوا بها عرفتها ما فيش جابون كلاسيك ما فيش جابون بلا هواش دي مش هذه اللي عليها بكري لكن لا خلينا نعمل كشكوشه بالطاوله الاخرى اللي ناخذ فيها المانيويل. لا ما كنت انا السكر واحد ميرسي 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 ميرسي. هذيك هي عايشة جابهم بلاستيك. المره دي جابهم بالله. حلوين. خذيت منهم انت بلاستيك؟ خذيت منهم بلاستيك جربتهم باين؟ والله يسافر طعم اما لا هذوما خير بالله خير. انا كان صغير شربت منهم واحده راني فما واحدة 5000 وهذه ب 14 ولا مش عارفه. اي خير هي تبدا بالنار خير. صغيره مش تاع كعبة واحدة معناتها. هكا هاو سلكناها. لك حضرتك اختار اللي تحب ماما. تحب الخضرة خذ، تحب الحمرا خذ. يعني لقيتها وليت نلوج على الاولى واخر كعبتين هكا هو نروحوا بهم. باركولي تو نروحوا نعملوا بها قهوة ونجربها معاكم. وغدوة كلكم تمشي تلوجوا في عزيزة على الكافيتير. هاي خلينا نمشي نخلص. هاي كيف ريتو البنات حتى كان ما لقيتهاش في عزيزه هذيك راني مشيت لعزيزه اخرى هكا كاني كي نبدا حاجه عجبتني وشهيتها تلقاني ندور ونلوج. وتوا هذه المشتريات البسيطه اللي خديتها جوست مشتريات اسبوعيه يعني متاع الاسبوع هذاك باش ننظم كل حاجه في بلاصتها ومن بعد نمشيو نجربوا كافيتير مع بعضنا ونحضر القعده اللي باش نقعدها والضيافه الصغيرونه. هي مش ضيافه اختي تعتبر ماهيش ضيافه بنت الدار اما هكا ديما نحضروا قاعده ونقعدوا نهروا شويه ف باش نشارككم شنو حضرنا بالضبط وشنو حاطين. اول حاجه بطبيعه الحال باش نعملها باش نجرب الكافيتير ونشوفوا مع بعضنا اسكو بالحق تعمل الرغوه والا لا. دونك ما نعرفهاش يعني يمكن اكيد راهو فما منكم برشا استعملوها ويعرفوها. دونك اللي ما يعرفهاش هاي باش نجربوها مع بعضنا. بطبيعه الحال نغسلها قبل ما نستعملها ونبداو. وسخنت الحليب باش نصبوا فيها ونبدا نركض. الحقيقه ما ركضتش برشا والنتيجه بالحق عجبتني على الاخر. في ساعه ما خذتش مني لا مجهود ولا وقت وعملت رغوه بالقديته. وتشوفوا كيفاش باش يعلى الحليب. شوف ثبتوا في الكميه نتاعو توا جست باش نعمل له هكا ضربات خفيف وتو تشوفوا الكميه نتاعو قداش باش تزيد يعني تتضاعف باش تدخل فيها برشا موس وبرشا هواء. وبالنسبه لهنا استعمالاتها راهي ما تستعملش كان الحليب. نجموا نستعملوها زاده للقهوه نجموا زاده نعملوها للتيزان وكالحشيش هذوكم تصفيهم وتخرج كان الماء. دونك كان تحبوا تو نعمل عليها ريفيو وحدها ونوريكم استعمالاتها قولوا لي وخليوا لي في خانه التعليق اللي يحب يشوف الاستعمالات نتاعها. ومن بعد نمشي نكمل نحضر الضيافه نتاعي. وباش نحضر معاكم توا قهوه شوكولاته او شوكولين ولا نسكويك. مانيش باش نعمل نسكافيه خاطر الدنيا مخر وما تخلينيش نرقد وان بليس مش باهي الكافيين للبيبي. دونك باش نحط الشوكولين ونصب عليه حليب. يعني ما نحبوش حلو فما حطيتش سكر. اللي يحب يحط سكر يحط. وباش نعاود نركز شويه هكا الرغوه باش تدخل في الحليب خاطر هي قاعده الفوق
كي جيت نصب تصب لي من الاول كان الحليب، نعاود نحركه باش يدخل الموس في وسط الحليب ونصبو. كما تشوفوا الحليب ثقال بالموس، بالحق فريمون عجبتني ماهيش خايبه حتى طرف. هذا مبدئيا، ما نعرفش بعد الاستعمال يقعد نفس النتيجه ولا ما نعرفش. هذا مبدئيا عجبتني الكافيتير بالحق باهيه وتستحق التعب اللي تعبتوا عليها. دونك شوفوا القهوه محلاها. هذا هو كان الروتين بتاعنا اليوم، فلوج وروتين. دونك ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، وكان عجبكم النوع هذا من الفيديوهات وتحبوا معناتها ديما نمشي نعمل لكم هكا طلع على البروموسيونات وكل شيء، قولوا لي وخليوا لي رايكم في خانه التعليق. فقط هذا كان الفيديو نتاعنا اليوم. طبعا بقى لي كاش نقول لكم بالسلامه، وما تنساوش تدعموني وتشجعوني برشا برشا جماعات، وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم واصحابكم باش تعمل فائده وتكبر القناه بيكم وليكم، ونقعد ديما معاكم يا احلى وازين متابعين في الدنيا. وسلامه.